تامو سرتكين شاونو على خاخت بالطعميا حزي نطفى يده يطفأنا يا حزي كعلام زئما كنا حردك كم فرق هن على كايلم اقر ملعلو كن هن كايلم مش بلي حزي كم حوحات كم تقراي كم منقص تقراي تايو زواصنا احنا كم حزبي كنهلو ندلي هاليلنا إن خفتو كينات يلن كينات سلزدلنا إن خفتو كينات يلن مجمريا نهالو إنا نبلزلنا حزي كل نجار كنسرح كل الحتوتات كنملس انتهينا مجمريا هلاوة مهلاونا نرجعس أنا إذا حساب زولو زرا تحزنني أجندة بهراو هلونا أنا أب مقابر سرعة بالسجنة إن زول أجندة بتزقربه أو يحساب خبز خيل مالتي إذا سرعة زي نهالوا سرعة تجراي قص على يخلي هزف تجراي قص على يخلي إذا سرعة زين هزف تجراي ما قصل ترايتهم زحلوا في سرعات تخطي لازم سرعة يتقاريو زني أجندة قد محزر درجي تجراي كاتف مصيو قاصيلو ناي درجي زنورة طرف مرف دما تطانا خيرون هزب تجراي كاتف وفيرو حزن الذات يزلنا أو العلم مدرس قرينا نادا بزح حزي كانا بسنكي سرعة أوية أو تحت مدرس وفيرنيو حزقن بقلصمنا استرفنا بقلصم ود هزي ذات رفنا أنا مدرس قرينا نزارب زلنا توم زقارم توم تسوق تجراي سعرنا ولا تسوق جن أو تحت مدريم قينام يا أقول مالتيو نزي آتهم كتاي عينت نزيهم كنا الحين كنت خنصرح لنا هذا سجراي تكسرح لنا أو زني أنا أكلت خنصرح لنا أيو سلزم سمعت هذا يوم أو تحت مدرسة في رم زاوي زلوا نحن عينا وحسنا كنا رجاج النخيل بمنتاي هزو تجراي نظام صلاة إن هزو تجراي كاتف مثل صلاة بحبر أو حدا قلصم قينا أو حدا ما عد قينا نناي هزو تجراي صلاة أنت مكيتنا أيو سلزي زوم صلاتنا يوم حزلة عرفي سراوتهم زخبلنا زلوا خبمنا لنيو بماتريال يكون بكل بإيكونومي تعاطينا أنا زلنا زقبر لا قبر لي بدرون عاوز حس ساعات بدرون تسوي لا أين أسنان سلاز عاوز خابنا زني أنا له زفلي الناس وبزحني مالتيو سلاز نحنا تاهن قبر لنا وسرعة زي خوينا نسرعة زي كن مكتن خلنا نزوم سمعت هذيهم أقولنام تدفنام أي قري نحنا العلم درنا هلنا زوم سمعت هذيهم تدفنام أي قري داغماي جنسايد خن قصلنا هزب تجراي كنفكر يبلنا تايدا تطامرنا هزب تجراي قرينا زنينا أنتم قرينا زنينا بقصمنا أنا قرينا حزل هلون هزب تجراي زراجاجس بقصمنا تطانا خيرنا أيو بس شجرني هذا ونيا زي جمجم كاي وداي ونيا عمد ورادو عمد وريدكم أستاخلو أنتم حزي خبوحات شيء ماتكم زني أشومانياتات كافت زوم زنواركم محاش سهالكم تشيمكم سلس خاتم لا بتفكر بزي مسرحكم حزنا يوقص لحوحات حوحات برنامجو تاجندو تفكر يو حزب تجراي تسوى حزب تجراي زعمنا لسرعتيو تايدا حزب حوحات شومكم سباتره عمد وريدكم أستاخلو خافتم نايز حلف رأتاي فلان يقوم زولكم زول هزوي حوحات شومكم بتفكر عمد وريدكم زي مسرحكم يو نايزهم سمعتها سرعت كحلو تخوين جن حوحات شومتكم شومانياتات لا عمد وريدكم سرحو سلس قال سزي حوحات حزونيا برنامج تفكر الناس تجراي حق على زغلي نسألات كم كزغل سرعتيو كلنا تأمرنا نزوم سمعتات سلازي دومام كن حبسام كن قلنا تفعل علينا جن دومام ما ينحبسي أنتم سدرات سواتات زباخو يزلوله نحن أنا تأمرنا أنا خنا دحنا من خيل سلازي حوحات زورا دوب حزي تفكر يا عكايد أي نسأل عزات سرعتيو بتفكر ما دق فنانك على سنا حد سمعتاتنا أين عبرن حد سمعتاتنا أين عبرن دومام كن حبسامنا كنت قالسنا يا غني اللي أنا كحتى الزخيل حتى مخنياتو صلاي
كمسأكاي ويمسح حدا نجارات توارد ويمسح حدا عركنة جبر مسأكا له خدول صلاة إله مهنياتو منجستي تبيع مجمرة نتجري كورة له مسلي كلام مسأله ودو وي محزنة فترة مسأله دويل حساب أقربه إحنا خزنا جرات زي عاوزين نخون تخوينا نزل أذن كلا خل تخوينا نخلنا هجرات لا تسونا لنا نخرس ويس بعلنا بزلنا وشت أو جمتاوينا بعلنا زننا قلوة تقمنا نمكتود الحساب إن هذا هم حتى مالتيو خلاي نزورا رزن نمكتود تخوينا نز مسنا حساب مسنا تكونات مسنا زلوا حساب نمكت تخوينا زدال ده يوم نجارات كل نجار زمانه يكتكم تقول والله مسألة صلاة دليت يكتكم إحنا خس صلاة دليت يكتكم تخوينا إحنا خنتكم من نجارات كافت صلاة زمانه يكتكم صلاة زمانه يكتكم تجري خدتكم من نجار نهوارو تعينت حزننا تجري تبي حساب أنها تنحنتله سالسيت متجرشة هزبي تبيع ويصلاة من مسألتنا مهنياتو كاو تجري يخون كاو استفلا كاو تجري داو استفلا يبوتاتات ونفس الدت نفس سعود عرب ويدما كاو تجري شفتهم نخال بوتا يخد اللويد والحساب قروي إذا كشفتهم زخالة إتي استوى نجارات مهنياتو قد محزز نور مرحنتكو حمورة خز لمسالة خالي سب ناب عرب ناخده هزبي تجري يكون حمورة يسدت نورو تاي ورق سلزنا حمورة صعدة سلت إنه بزحات نجارات إنه يوم أو نتسدت يقندس نورو السخاتهم عند حرص لا تجري خز لمسالة صلاة قنساء تخكلنا صلاة قنساء ناتلون لهم بزي بودو هو حسمع لنا صلاة تجري قنساء تخكلنا صلاة همس قنساء ونفلتنا إحنا عند حرص لا قنساء خوينا تاينا نسبيل لنا إحنا بوتانا بورر تحلتات تدحزنه إتي بزحوتة الرغبة اللوتا تدحزنه عند حرص لا قنساء تايدا يقبل لنا إتي هزنا فقدوا سدتين فقدوا كرتة دولو إتي بوتا تسلت تحزوي إذا خا من تاي تحساو جوركم لزول حساو إنني يغني له سرعات بالسجنة فوزهم كاسرو كبوكاس النوبة 4 نقطة دمنتاي إذا عات بالله خادي دمنتاي دي بالحيل كليو عرعرت أما حيل كليو مغنيات لني سرعات بالسجنة كم بقول جميرو سرعة تجري ولا درجي دقالة درجي دمنتاي هم تقول لك خيات والتخل يوم وجنات عرعرت ماكم حيل تقول يوم حزون سرعات بالسجنة كم يجمر جميرو أب تجري تجارو بعلت ما سلتنام بعلت ما مورم أبيت من قصة زوجته نايو علنا تجاريهم نسوقنا أفتاهم برم ساعته دمجمر يا جزية جون تايلو سم زوج سم كريستنا سرعة بالسجنة جون تمالت أرنيا مالتي تجارو أرنيا يكوننا دليل السلامنا إتبع كم حانت عدي هجر اللي تنايلنا أفتن خلات عدت ترتقمتنا بدرجة زقمتنا يا تجارينا أول معات أبتمرتي أمر زقتنا يا كاوغل قاعد وصينا نبته من قصة وصنا يوم بير سبات تجارينا سرعة بالسجنة كم ما بقول يمرو نتجراوي أنت أي تأكيو حاول ديدو همبر مش لازم تبص سرعتي بتفكر أبورت كذي اللي تجراوي أم نقدر نبرة أم عرس نبرة تجراوي عدي إلو أم مرتي تجراوي أنت أي تعرف عنديرو زك أسأله سرعة بالسجنة كوجر زقبو وصل حدا 5 عينة من قستيو إذا ترى حيكون سرعة بالسجنة زنا جرزله حوحات رجيب 5 زراو خالي تجراوي خوين 5 كلاس خالي جيجان تجارينا ناي أنتي ناي قدم مس طاليان حازنكا نتحاز تهايلم أما تما بسانجات حناني قوم تسويف جيجاننا فصم تجارو ني إتبع بيرن برسباتن قطقتي حررتي اليوم إن بعد صايوان سيلو ززارب سرعة بالسجنة يزي يتتاركنا زسلم زقاشش سرعة أو خيرهم شروهم زنسنسو أما زحفون سلزقون إني ويزور كريا إبراهيم من منجرن أنا حدد إكريين كريا أفتوان وجي أو قرقار خوفي لطين حيان بعد بليه أو زي اللي هنا عوسدني له حنتي قحتها بلتي إلى ذهبت نباي نبصو نباي صحيح نسيم نسفن على ما أمباسدرات جن والعادة سينهم هفتنا سينهم كابيتال لما سينهم خوينا مسوات تخفل تخفل تخوينا مسوات تخفل يا إلهم مسوات تخفلهم أمبرين دلن خلعي بارنة تبلع لنا عين شكمن زي تصري عرعت تبلع لنا عين صورين يلهم يوم جدان ولدنا تسويهم
ፀሐይ ዮሐንስ ንኢትዮጵያ ተይኮነ ንአፍሪካ ኩርዓት ኣመተማ ብሳንጃ ተሓቁ ዝተሰየፈ ንኢትዮጵያዊ ኤይል እዩ ንህዝቢ ኣምሓራ ጨፍጭፎ ይኮነ ኣብ ጎንደር ዝሞተ ንጎንደር ህዝቢ እዩ ስለዝኾነ ስርዓት ብልፅግና ብመሰረቱ ተጣሚርካ ተደሚርካ ጥራሕቲ ይኮነይስ ተጋሩ ቅልፅምና እውን ፍሉጥ ስለዝኾነ ስርዓት ብልፅግና ናይ ትማል ደርጊ ስለዝኾነ ክቕበር እዩ ዘለዎ ቦታው 4 ነጥብ ኣይንደራደርን መስዋዕት ክኽፈል ክኽእል ይከፈል መርሒ ትማል መስዋዕት ከፊሎም ፅባሕ እውን ክኸፍሉ እዮም ይኽፈሉ ተጋሩ ኮይና ናይ ማን ኮይና ስለዚ ናይ ማትና ቀንበር ናይ ማትና ርእስ ንሽከም ንሕና ተጋሩ ንሽከም መሬትና ተሸጥ ይቕረ መሬት ምዕራብ ዝኹሉ ሰልጥ ዝኹሉ ወርቂ ዝምረቶ ዓዲ ይሸጥ ዶ ይሸጥ ትብል ኢልካ ላዕሊ ብዝኾነ ግን ንሕና ተጋሩ ኢና ናይ ወለድና ታሪክ ናይ ባዕልና ታሪክ ኣብ ደረጃ ክበፅሕ ሕዚ እውን ስርዓት ብልፅግና ክምንጠር ኣለዎ ክጠፍእ ኣለዎ 4 ነጥብ ስለዝኾነ ሕዚ እውን ተኾነ ንሕና ተጋሩ ኩልል እንክልል ኣይንብልን ፕሊዝ ራያ መራሕ ዘይብልና ተኾይና መራሕ ዘይብልና እፃይና መንዱ ኣይወድ ቦ ይሄድ ወድ ዓዲ ይኮይ ተስፋይ ተፈር ወድ መንዱ ኣይወድ ራያ ይሄድ ኣነ ቦ ይዓዲ እፃቤድ ኣይባሓድና ኣይመራሕ ይድስቱ ካዚ ላዕል ወጣት ታይቁም ደሊኹም ጌታቸው ረዳ ኣይወድ ራያ ተባሂሉ ኣይመን ሰይዱ ላዕል ወፅና ይነርና ጥንጥና ደኸደ ራያ መራሕ ይብልና ተኾይና መራሕ ይብልና ስለዝኾነ ሕዚ እውን ተኾነ እዩ ሕዚ እውን ተኾነ መርሕት ኣለውና እዮም ወጣት ይመርሕ ኣለዎ ይመርሑ ኣለዎ ወጣት ኣብይ ኣሕመድ ድማ ወጣት ተባሂሉ ላዕል ወፂኡ ውድእ ዘበለና ዓለማት ኣኪቡ ድሮና ኣብ ተጋሩ ዝጀመረት ከም ዕንጭዋ ኣባና እያ ተጀሚራ እዚ ትግራይ ኩሉ ግዜ ኣብ ቃልሲ እዩ ቃልሲ ላይ ኣይዕብር ኩሉ ግዜ ተንበርካኸ ይኾነ ተዓዋት እምበይ ኣነ ልብለ ኸዚ እዘው ዝለለ ፀላኢ ኣብ ውሽጥና ኮይኑ ሕማቕ ስራሕ ዝሰርሕ ኣሎ ተኾይኑ እዩ ተወዲኡ እዘው ዝለለ ህዝቢ ይኹን ሰራዊት ይኹን ወዲኹም ተኾይኑ ኢለ ይፀርይ የለኩም መጀመርያ እዚ ለይ ፀረየ ቃልሲ የለይ ካዝለ ብድሕሪትኩም ኮይኑ ክወግአኩም እዩ እየ ልብል ኣነ ካራ ሽጉጥ ጥይት ላተተኮሰ ይሓድርሎ ካራሩ ይዋቃዕ ኣለው ባጃጃት ኣብ ለይ ሰዓቱ ወቂዖም ቃቲሎም ይጎይለው እዮም ንሕና ንርኢ ኣለና ኢና ተናጊርና ለኢ ዝቕበለና የብልና እየ ኣነ ካዝለኢ ኣፅርይዎ ኣንሕና ለኢ ንሰርሕ ዝህዝቢ መኾኒ ኩሉ ግዜ ንዓላም ተባሃለ ስራሕ ላብ ተባሃለ ንዓዋፅ ተታለ ንሕርጫ ሃባ ንዓኺተታለ ተጓዓዛ እዩ ልቃትለሎ ዘው ዝለለ ፀላኢ ሓደ ግዛዕ ንሰርሕተና ኣፍና ላቆሎ ፈስ ምግባር እዚ ይተዓደበልና ዓባይ ትግራይ ብምምፃእ ባህል ጭርሖታት ነውሩና ከዚ ዳውድና ንቀፅለና በቃ ኣብዚ እውን መርአይ ክልልና ነውዋ ስለዚ ትማሊ ፅቡቕ 17 ዕድመ ቃልሲ 17 ዕድመ ቃልሲስ መንእሰይ ትግራይ ዘይተመሃሮ ዝተረፈሉ ብስንኪ ኩናት እዩ መንእሰይ ትግራይ ዘይተመሃረሉ ዝተረፈ ብስንኪ ኩናት እዩ ግን ድማ ፅቡቕ ትሰርሕዎም ኩለን ክልላት ፅቡቕ ክለማዓ ትገብረን እየን ፅቡቕ ለውጢ ካርያ ትገብረን እየን ብመን ትድልዓለ ብደም ትግራዋይ ፅቡቕ ኣይፈደያናይ ከዚ ውና ቃፃሊ ላተዳጋገመ እዚ ጉዳይ እዚ ህዝቢ ትግራይ ይጉዳእ ኣለዩ እማ ብረእኹሞ ነገር ተልዩ እዚ እውን መብርሂ ያድሊ ኢሉ ሓሳብ እነኒ ያቐኒ የለ ይወዲእ ኣለኹ ኣትመው ዘለኹም ወረዳት ውሰድዎ ትክክል እዩ ጉቦ ኣሎ ወገን ኣሎ መሬት ምሻጥ ምልዋጥ ኣሎ ንሱ ክንወስድ ኣለና የለን ኢልና ድማ ኣይኮና ነው ዝንዛረ ዘለና ታብ መሰረቲ ግን ጨውኖ ዓለኻ ክትብል ጣዕም እያ ሕዚ ነጥፋእ እየ ዶ የጥፋኣና እያ ሕዚ ፀላኢ እቲ ካሊእ እዎ ኣሎ ፀገም ኣሎ ኣብ ውሽጥና ፀላእ ኣሎ እዎ ኣሎ ቃልሲ ይሓትት ላዕሊ ኮይኖም ድዮም ሳቶም ክማርሑልና ላዕሊ ኮይኖም ድዮም ሳቶም ማጎትልና ንቃለሶም ንዋጋእ እዮም ንሕና እንተ ዘይተቐሊስና እዮም ሽኽሽኽ እናበልና እዮም ተውዒልናማ እወ ክስዕሩና ኣይሰምዕዎ እንዲሁም ዘለኹም ዳንኤል ክብረት ተዛረባ ዘረባ ክሳብ ሕዘላ ትግራዋይ ታብ መሬት ትግራይ ክጠፍእ ኣለዎ ካልእ ብሄር ብሄረሰባት ኣብ ትግራይ ክሰፍር ኣለዎ እዮም ዝብሉና ዘለዉ
تاينا نقلد زلنا أو خوينا إنا هنولعت مريم أو خوينا إنا هنقوم تقولوا دحين الناس ناس نراقص مجمريا مهلاونا زي مهلاونا سنراقص مجمريا كل ما يقرينا تقاليسنا هنوم صينا مجمريا مهلاونا مسراقصنا إنا زلينا نحتت إتن كلن تزربا زرباقين كم جبوت وسيدنا جزع يعي كتوك على سلكم التموردا من أسئهم نحق إن تقالس نحنا نبرة تجارل تقولينا هذا تقولنا نبع القدة نص يكون حزي كمين خيد تاين جبار يطفى النار ونطفى هاو قبض خوينس مريض زيرا خمنا زي قرنا نهنزاره كتفنا كويس مزله هاو خوينا نولع حزي حادو خوينا كعلام زئما كنا حرجة كام فرق هن على كايلما اقر مولع لو قلنا هن كايلما الشبه لي بها سألع وين تحس أراري كتفنا نعنات فين إرتراني إترات فينا محراك كتف ناقويس اتمت إيانا طبوي درجة قلنا هنا تحزل لنا قدم تختلك هنا تحزل لنا بخمين ناوي نخيد سأل أنا أنت إذا حسب زلوا تمال حرور تادرنا يقرقنا يي بلسقنا تزاروا ما أتم تجاروا تعلموا لهم سلطنا لهم أم حارون سلطنا لهم إرتراون سودان سلطنا لهم كنا طفأكم هنا يلقونا ينمرزن يل سنقايت سبت يلا ينمرزن أم قونا ينمرزن يلي نعهم دم سيسنا بيهر الزواج كنوا تولينا أوردوه أموالكم ولا قلديز مثلنا ذول نقلدنا عزات خيوحت أنا نقلدنا غرف يوسدنا لب نقبل شون وعلنا خدول تطعمية لب نقبل يخبل يغنيل أبز حلفة اتقاو قالسي بتلاقي مستنحز زلقناتات كنت أساس رزقل أو سمانياتات زنبرة من قصاص فلتو ويغو ودنا حوحات مقالسو إعلاما ناي مجمريا دنا دفو بهرا وزعي نتي بهرا وزعا اللعاعلو حزب تግራይ أقالسو سكع ጫፈው ጽሑ سكع 81 ዓመተ ምህረት سكع علوها በጽሒ أبزي زنبرة سكع ጫፍ خيدنا خدمسسوم مخانا سلالفولت صلاتي أجندا هيومنا مقالس إعلامكم زي النورة وأنا من تائخم علوها شجركم تموصوا لكم دول عوية أجندة العلو من إسي هم من إسي كا علوها العد سلاسة شحد قان من إسي مقدا لو قاريسون عداتي ودحو حتى يزجاره كم تحزر قبر له إذا من إسي من الله سلا تاي أخوين اللي بالرؤي وكفيلو جمجمو مسهز يا أخي مكردنا نقولوا تحت وردو جمجمو قالوا حتى ملس دول دينار ولادي دحر جنبا دحر من نقطة عقاميات تسقعة تقمت قول قالس إننا نبعت نبر سألاقي تزايد مسيسنا أو إتبقى لأنه سألاقي تريد مسيسنا تجارو هم تجارو سلام خوينا خلنا براين خلين لبلا عوج أجندة زرقحو سخل لا الفرس سراويت كمل سجيروا من المرسوم كيف لازم بوين كوي هنا حبرتسب ولادي خد فتم تقلس صلاة خدمسس خاطر حيكون خيت سوا أو عاد زلنا لين دحلي تقلسها يلنا أحوات خايل لنا سويت خايل لا يد خايل لا حو خايل لا أبو خايل لا صلاة د متقرشوا دمسيس خان عيل خيدم بتشعات وزنبرة خناتات تجمجمو صلاة عند حرق ورناس تجري رحنا محاضرة يولي مرحتنا تجري تانيرا بتمرتي تجري تانيرا مسرد المعاد تجري تانيرا بفابريكا من زيرو إنا نيرنا بيننا خوينا دينا في المعاد كنا مصو ويس زيوم أيرنا مزيوم خدودة يقولوا لبن جمجمو إيتبيا كم إيتبيا حق من يسرقوا نحير فلالاي تهلينا نعلم فلالاي كلنا يجبأني له
نخلهم بهر سوات حزك قال سفتيني أفتست على سول ساعات دما نعسرا شوعات عمد الصوم سلام دولو برهان تخونت حزر يوم ماني وكلهم بهر سواتوا أو عسرا شوعات عمد يتيب أمولو راح زوانو دنمر كل خدان تخدن اخل زي فلت اخلك كبلع تمرت زي فلت تمرت كركب تعنا زي فلت تعنا خركب غير وين إذا بنا من قرسيو بنا يودوا حوحات مريحنتي كل جزء هم الخيط نبري إتي أبرخاون نجات أمنا زمز أما أخلنا حنفش بزح قلتنا تعالى متيو دحرون أو إهادك بستفاد أرى أقومو مالتي كرتا عشوخيو عدنا كوخلنا نفلتينا خاخي تولو دبهال بخال خبابتات أما أخذنا بستفوترو ني إهادك مسيلهم ني إهادك فيهم تقرأي راح يكون تستهوكت بملا إثيوبيا تهوكت بعلهم زمصوه سلمات زولوه تبرهان سلمات حزر فيهم ما يوم كلها بهرسة كلها أنا أخلك ولا يدلي كلها زي تموت وزي تقبر دعاء عزيز ولا مسرتها المعاتها يلن تقراي كم تقراي ندحريت مريسة منايا سلازي وطيتنا كل ما تأخاخينا حزي كم حوحات كم تقراي كم منقص تقراي تايو زواج الناي زلقالن نحنا خنا هنص نفتن نسوم يفرسوا نحنا حد الناس كنا نتأخر نفتن نسوم كابزلهم حضور قيم نتقراي خنوعو نتقراي كنا شو زنور سلازخانو منم كمهارو سلازي يخلو كابزينا خلت شحن 13 كنوسد نخلينا خلت شحن 13 حزب كم حزبي أب حدنتي نيرو تنحز زلو قطيبنا نيو أما نم جزء ترى زي يفلت جانو مرحتنا فرخ زوالو جانو بوليتيكاو مرحتنا جانو جنرالات كونيرالات ترى تقدرتي استعصوا هلينا مرأي خودم زجورلو حزب تجراي أمنتا يلو تايخون اللوز بلا تحساسوا أو زحادو بلو ساعات وسعنا نقوار مردين نعكم حدا خلتيله خردوكم يدلي أبزا ساعات زيا نايز أنا أجندة حزنا فرخ إلنا باورا جاونت بكباوياونت زكباوياونت لا متالي نورنا يا نورنا تفوتوا لكم كون أخلا البهلا ورجع من على حادق ناس رأيي وجراتي مال جميرنا دوق عيق والله مالت جميرنا نجانقو قتاينو لنا جنتي كتماي سلازي إذا أجندة ناس ألا قرنا ننبعلنا حدا أجندة حزوم كي يخوض سألاتنا بدوكم قن بمئتاي إتي زهانتنا يوم عاوية علامة هانتنا يرس أنا حنا سراويت مرحي هانتنا ينرنا كادرة كاب إدنا بنايس ألا أجندة تمزعنا هنا إزي حزون حزب تجراي مرحة تجراي منجس تجراي نخملوسو قصي عصفة مجلس أين سمع لنا هنا واحد كوين أتوه كم نبالو حزل أتوين عنه كم هزبي كم هزبي آتيهم جبن زلوا بجوان يطيق جبن زي يقولون سلام خوينو تدانا جيروز غدا عادو يكمات يكالس هم هجرو تجراويسي عادو ما تخيدو من بركة أما ما تملحس هيا تعملون تتأمير خام كلاسي زت عملنا إزي إنا نبهر زلنا
ክንገብር ተለና ኣብዛ ሰዓዛ ኣብዚ ኣተሪፍና ዘለና ሓደ ኮይና ነቲ ከባቢያውነት ንቃወም ነቲ ሕዝናይ ፀናዕታይ ኣጀንዳ ኣይንቅበልና ተሪርና ንቃለስ ነቲ ከም ሕብረተሰብ ተመለሱ ሕወሓት ናይ ቀደም ምጽዋ ዝብል ዘሎ ህዝቢ ራያ ኮይና ንመርሖ ዘለና ኩልኩም ሓደ ደኹም እዩ መጽንዮ ስራ ተገረርቲ በከላው አለ እዩ ቶም ዝኸዱ ጥራሕተ ይኾነስ ኣብዚ ለክ እንሄና እዩ እኮ ኣነ ይብለን ኣይብሊ ገና ይናይ ፀረናይ ከፅረየና ዝኽእል ግን መን እዩ ዘብዘሎ ሓፋሽ ስለዚ እዚ ብኽያት እዚ አንተ ዝገለጸት ስድራ ስው ድሓርኮ ክልቲኦም ተዛረቡ ስድራ ስውኣት እዮም ክልቲኦም ሰለስቲኦም ዳርጋ ተኸታቲሎም ዝመፁ ሰዓት ስድራ ስውኣት እዮም መናእሰይ መላምን ደቆም ዘሰው እዮም ግን ቁስሎም ከብዶም ዘቢሎም ተኣሚሎም ፀላእ እዚ ተቀርናይ ሰላም ዝበሃል ኣብ ትግራይ የለን ቂም በቀል መዋፅኦም ክንኸውን የብልና ተሰሊፍና ፀኒዕና ክንቃለስ ኣለና ኢሎም ሓሳቢዎም ስለዚ ናቶም ኢና ንወስድ ናይዞም ስድራ ስውኣት ስለዚ ነዚ ግን ሓደ ኮይና ንቃለስ እቲ እናሞተ ነበረ ዘለዓለም እሱ ንክመውት ኣይኮና እንደ መስዋዕቲ ዘይከፈለኒዮም እስለ ኢዱ ይሕወስ ትግራይ ናይ ኩሉ እያ ትግራይ ናይ ውልቀ ሰባት ኣይኮነት ኣብ ማእኸልና ክኾን ድነዎ ሕዚ ዘቃለሰይ ተቃለሱ ኩልና ንቃለስ ግን ድማ ዘይተቃለስና ንቃለስ ዝዓድን ኩልና ያድል ጭራሕ ሕዝና ክናደልና ሃምዚ ኢልና ትልዓል ተለና እኮ ትፈልጥዎ ኢኹም ወረባየ ትፈልጡ ኢኹም ገነቴ ትፈልጡ ኢኹም ማቻረ ትፈልጡ ኢኹም ሓወልቲ ትፈልጡ ኢኹም ኣብ ሓደ መዓልቲ ልዕሊ 300 ሓንቲ ጣብያ ተሰልፈሉ ሰዓት ነይሩ ኣብ 2012 ኣብ 2013 ሆይሉ ልልዓለሉ ቃልሲ ነይሩ تا خوينا أنا نبزي عليه المسألة صلاة المقار إذا حز زلنا حيدي دبنت قلنا خدم سيسك خليهم دحر بنت قلنا تاينا نينا هزو ستايدو له أبزنا حزي ودحو حاتي منغستي تقرأي حسو مدنو هزو ناس قبلوا له لا يقبلوا له تمرح يوصح له لا يوصح له أو جراوند مخنيات تايو تسلف غايو مسلاف مدرس شدوش دور حكا وجورنو سكام مدو خوين دورده أو زوادو تحت 10% رغونولو أو زوا معراب جن أو تفانا قلتي أو تفعل لي كافتات خوينهم لعلميتي 5% رغونول تأيد تفعل لاي نامر إحنا تسأجمدو بتخكل تذكر والودو تحصل رغونه يدول تخونتات دمر دايو سكافن دزي توصح مع خلايكم تي مدرك مرة حل فترة تقرح أنتي تروح مايو دنور مرة حيكون تنحز مرة حق قال تفوز أجمعت ريف وتحل خونتات هم دنا وكلنا نوصل نجري أم تاي خونتات تمرحنا هم تقبلنا يلا دا أخذ مرة يدلي أجمعتنا النجار تخوين ناجن مجمرة تقرأي تهلي يتراحيو تقرأي أبديت اللي يقولوا هزوا أبى أبرقوا سلة ما تقمي سلة أجم ولك مرة حند إحنا وقع خوينا أجم يكون دخلي مجمرة تقرأي تهلي هزوا أو تقرأي كنبر نأخذ له تقرأي حسابي على ما يكون يقبع أفتفعل عليه ساعات بزعامة المسلف أو كتاب مخدني مدرختي فترنا تأمنا هنا بوس من قصاصات إنه قالوا هم ناس قاعد تقول خادم النجار أنا نسقي ولا يهالي تجارن حوينا سلة تقرأي نحسب تقمي بكاونا نج نقوله ترى هنا جن أما إحنا تهوت إلى هون السرح فتصامين ورجيتها شو ما خلاكم تينور رد حلفهم ما خلاكم تينور هفت كروس لعلاونا مررها بركة الباماتي تقول صار نورم كلهم زخلة إنفست مسجورات لهم ودحوا حت تيام تقمم نقول كبر حت تقمم شتت ولا مخيرهم دار اليوم نجر حزم مسوم ده ما ناخد هزي رايس هزا دوسي مستوم حماق رجور ساعات ما عفار كورد دخل طول لهم أي خوني حوحات من دم سوا هز تقرأ كويم سوا هز رايا كويم سوا
أفريقيا تصنع فترة منجست خوين كمرح ودو حوحات يهارج بهال بارت مصرتو نامن استواصلوا مناسي تقرأ يكون وجا خفلهم له سلازي حوحات له أو هافت كروس أو جيتاتشو وده هون سافز تقرأ سلادنا تقص الله حزله أو أنا يهون تتلي حزله أو دمز نحوحات أول أنا سلاد خور رخي يخونه أنا تخور له خطفة يهون تحوحات مسرق جافاي مس أولاي مس وجا خفل الله تقصل سلازي حواتنا جزء عيالنا تقالسي ما ينأتول أي مكر تمال كوسلف كايدوم هزم معراب سيدا مربوتو أي ملس كو ينور تمال سلف جيتا شغل تعمد وين بريزنت تايمر حيدو بتخكل مسابي ركب تاتوليو صبوق بوزيتيف ريليشن تاتوليو كو مملا سايخلي نور أي جوراي تو علما بعلم فرموي ناتمال سلف يروح ماي تجاردو ما يخوني خالنا جر خوينا تا مسجا ملخ تاعي أنا ورا سلازي بونا نردا يقبا متحشايد لي على ما إزي هم هزبي زي نسناق هزب معراو أو كتام ما خدنا وينه هياسكل كويو قري نفاسي يبلو حفتام هزبي حرص يتلمنوا وها ولا إزي سايم ملس كبال بونا نردا يقبا ستم لنا موت حنتيا تمالي زخل له هسان فوقر دور برا خد قاري هسان كو تقرأي لي مقصاليو خلت أمرها لي ويهوني سلازي حزس مسحواتنا ينتصال يبدو لنا نرسو عبزو سازو مع أنت أنا شيت قبلنا نوصي يقبا كامر حاجة مرو اسكاو ترى من اسي افتي كسلفو دقبو كسلف يقبا نارجين سرح تكسرح دقبو نارجين سرح تيسرح ترى هنا جن تدنا يخونا تات بونا نرأي يقبا أقدامي تقال لا يسي إخباري دول سداسو وسي يناشو تغكليو كلنا ولا مرة راح أخوين ولا كي إلى أخوينس يبليو جن أواج سلسلة تستاشو دشتاي كنباب ينوروا مسدنا ناقزي إيديتنا بابا تقارا نوتك هاقوم بات إسرائيل وعتيو أبز كيف لنا عنقص 10 شمتة نوس عنقص حدا أبز حدش أواج إذا أواج زي تقرأي قدمي بريتيرا دنورة له نور خناتات نورا نوع على حق نوروا بفيرال المرح كافيرال حق منكس منشأ ناتقرأ حق منكس نور كازجن فيليب ولا دتنا يو وقتها وخناتات رمتن هزبي درجات السركس دا تحت ده هزبي لوردو كامر على حالفه ده هزبي تحمق أسرح كامر على حور ده هزبي سلر خدله دانو نور خناتات نملا سلر جبنا فولي أواج أوز أنا سلستي متسالة سيساش دشتي سامنا سلستي عنكز نو بزيم محاضر مريح له تمرح ولا خلي يمرح سلازي أبزي كبر مسواتي وي مقدال وي تقالاي وي سدراسو تقالاي نمنكا بمحساب هينوح أب سدراسو وي سدرا قادلي أما خطة تقراي أسواز أرقارة فولي من نشاو رقارة سب كعسرتس كعسر عامة يفردو خالد بزع أنا مريت أجمع وقعهم نوهم من دي مرحة جزاء من قصة مرحة نور من قصة مرحة تحمق ده حارس ورده كله زدنا جبر ده قرأته تغير خاري حزر يهلي حزرها مرة راح تمثله أو أقول إنه حزر ده دفع سوي لي أفتح ما أسرح ده لنا ساعات لنا هزوي من محدار يا حما أصلنا هنا كازن وصل هنا دول إذا عايز وصل إنه السلامة أب عنك ثلاثة حري والرامريت معدن أو هفت فترة قدرات مبسحن إذا كان باي مالت خلهم له بقول كله مخصص له تقوله بقول كلس مخصص له ركال منجس كاتبدلك ما حور منجس كاتبدلك بقول كله مخصص له ركال بزخانة سب كونه إلو زي كبر روحه نمركب حاسب ويد ما نخلي نمتقام علمو نايجت أريخ نايجت أمره زواره وي نزين من فصام زخ خلو حصل سنة زدالوه وي بحصل سنة استقلقله وي تمساسال جوري زفت أمن تخونه كعسرت عمد كسب 10 عمد زبز صنع ما أسرتي يقصع إتي استورا مريت نامريت بانك أتاو يخون نوس عنك سخلته أبزي جبانزي استساثه وي نزي جبانزي نفس أمستحارة وي نزي زماشاشو منجست سرحتنيا
ወይ ኣመራርሓ ካብ 10 ዓመት ካብ 15 ዓመት ክሳብ 25 ዓመት ዝበፅሕ ጽኑዕ ማእሰርቲ ዝቕጻዕ ይኸውን እቲ ዝተወረረ መሬት ናብ መሬት ባንክ ኣታዊ ይኸውን ንኡስ ዓንቀጽ 3 ዝኾነ ሰብ ኮነ ኢሉ ቅድሚ ክብል ካብ ሓላፍነት እናሃለወ ብዝሓዞ ማህተም ገይሩ ወይ ኣመሳሲሉ ብዝሰርሑ ማህተም ተጠቕሙ ናብ ገጠር መጠሻ ምርግጋጽ መረዳእታ ወይ ድጋፍ ዝሃበ ወይ ካብ ገጠር ናብ ከተማ ከም ዝኣተወ ኣምሲሉ ኣብ ናይ ርክክብ ሰነድ ክኣቱ ዝገበረ ወይ ካብ ናይ ነባር ትሕሶ ምጽፋፊ ቅጥዕን ወይ ሰነድ ዝፈረመ ወይ ብመልክዕ መሸጣ ላውጣ ወይ ተመሳሳሊ መንገዲ ከም ዝፈጸመ ኣምሲሉ መረዳእታ ዝሃበ ወይ ንዞም ሰነዳት ኣምሲሉ ዝሰርሐ ወይ እዞም ዝተገልገለ ወይ ንዚ ዝውዕል ናይ ነባርነት መለለይ መታወቂያ ዝሃበ ወይ በዚ ዝተገልገለ ያለ ይቕጽል እዘን ኩለን ሕመቕ ኣዋሕና የለዋይ ኣብ ኣመራርሓስ ኣብ ህዝብስ ብዛ ይዳነ ብዙሕ እዩ ግዜና እንትምጥቃም ስለዚ ተፈጻምነቱ ኣመራርሓ ክቆርጽ እንህዎ ኣመራርሓ እኳ ኣብቲ ሕመቕ ሃልዩ ኣያተግሪ ተብሉ ግን ታንገብርነና እታ በደል ኣዋሕና ኣብ ህዝቢ ኣትፍጸም ስለዚ ባዕልኻሱ ድሃምስ ዓይነት ካጋፍዕ ድኽእል ኣመራርሓ ባዕሉ ምእርናዊ ይኽእል እዩ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ኣዋጅ እዚ ኣብ ብሄራዊ መኸተ ሞጽልና ኖ ደይትጋደለ ክጋደል ሃፍታም ካጋድል በለጸኛ ሰብ ክጋደል ኣብ ሃምዚ ዓይነት ሕመቕ እንሆ ዓንቃፍ ዝኾነ መሪሕ ለለ እርምጃ ክወስድ ድኽእል ኣዋጅ እዚ እዚ ኣዋጅ እዚ ብቐጻሊ ያትመያየጥናሉ ያትራዳእናሉ ተግባራውነቱ ለ ብክፋል ማሕበረሰብ ይኹን ሃመ ህዝቢ ያትወደና ያትመያየጥና ድተላ ነዕሙቆ ኢና ተግባራውነቱ ለለ ና ህዝቢ እዩ ህዝቢ ባዕሉ ክከታተሎ ድኽእል ስለዚ ሃምዚ ዓይነት ቆንጠት ሕጊ የድልይዋ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ዳኑር ንምለስ ተኾይና ትግራይ ሓድነት ህዝቢ ትግራይ ክጸንዕ ተኾይኑ እቲ ሓደ ኣብ ተፈላለየ ምስ ኣመራርሓ ርክብ ድነህዎ ክፍትም እቲ ሓደ ግን ምስ ኣመራርሓ ሰኣን ምርካብ ሃታ ደስን ሰብ ሃምድነና ይፍለጥ እዩ ካዚ ንወፅኦን ንኽእል ትግራይ ና ኩሉ ምዃና ከረጋግጽ ድኽእል ኣዋጅ እዩ እዚ ኣዋጅ እዚ ብእውነ ሕድሕዱ ብብርክና ንሪኦ ስለ ዝግባእ ኣነ ሃም ውልቀይ ሃም ህዝቢ ለ እቲ ሕመቕ ኣብ ባዕልና ኣብ ውሽጥና ስለ ድኖ ካዚ ሕመቕ እዚ ድምውፃእ ክጠቅመና ኢሉ ሓሳብ ንህኒ ኣብ ማሕበረሰብ በተለይ ኣብ ከተማ ይኹን ኣብ ገጠር ኣብ ራያ ዓዞ ኣብ ከተማ መኾኒ ምስና ካራ ኣብ ሓለፈ 300 ቅርሺ ይቕጻዕ ነበሩ መናእሰይና 300 ቅርሺ ዓበይቲ ዓዲ ናራያ ዓዞ ኢና ከተማ መኾኒ ግን ነቑሖም ተዓዮም ዓሚ 5000 ይቀጻዕሎም ና ከባቢ ስሪታ ጽርቆም ነው ሕዚ ደኣ ትድግፍ ኣዋጅ መጻና ካራ ድሓዘ ሰብ 5000 ቅርሺ ና መጀመርያ ካብኡ ብማዓልቱ ያወስኸ ይኸድ ዕጥቂ ሃሙ ዕጥቂ ሕዝኻ ዓድ መስተ ዕጥቂ ሕዝኻ ዳ ግንባር ኸድኻዮ ኣይኸዲ ዕጥቂ ሕዝኻ ግን ኣብ መስተ ዕጥቂ ሕዝኻ መስተለ ኣይትፍቀዲ ስለዚ ኣብቲ ኣዋጅ ስየክል ብዛዕባ ና ወቕታዊ ኩነታት ግን ብደንብ ለ ክገልጽዎ እዮም ኩልና ክርደአና እንህዎ ክጋደል ግቦእ መንእሰይ ክጋደል እንህዎ ክስለፍ እንህዎ ኣምኑ ባዕሉ ግፋር በሃል ነገር ኣይህሊ ሃም ከተማ መኾን ይኹን ሃም ራያ ዓዞ ባዕሉ ስለ ትግራይ ትጨንቁ መንእሰይና ባዕሉ ክኸድነዎ ምስና ዓፋር እንሆ ሰባት መንግስቲ ብዙሕ ጻዕሪ ይኸድ እዩ እስካብ ሽኸት እኮ ብዙሓት ሃይማኖት መራሕቲ ኮይዶም እዮም ስለዚ ንዓቕሞም ሰርሖም እዮም እምቢ ዝበለ ሓደ ሻዕ ድሰለላ ካልቢ ሃመይኻ ትምልሶ ሕዚ ለሃም ህዝቢ ባዕኻትኩም እቲ ኣብኡ ድንሆ ሰብ ምሳሕና ይጋነዩ ምስ ህዝቢ እዚ ይጋነዩ ያደወልካ ምጻእ ይከኣል እዩ ሄይትመጽእ ደበለ ሰብ የለን ኣብ ከባብና እኮ ብዙሓት መናእሰይ ድመፁ እንሆ መን ኣስርዎም መን ኣጋፍዕዎም መን ዳብ ሚድያ ኣቕርብዎም ተቐረበ የለይ ሶ ሕዚ ለ ኩልና ሃም ህዝቢ ክመጽእ ንገብር ይግባእ ምስና ተጠቃምነት ዝለዓለ ሓሳብ ሓቂ ንምንጋር እቲ መምርሕና ሃርበኛ ጸገም ትግራይ ና ተጋዳላይ ና ስድራ ስውእ ብሓደ ሻዕ ክፈትሕ ውሉ ብሓደ ሻዕ ይወፁ ኩሉ ጥቕልል ውሉስ ብሓደ ሻዕ ነባራት ተጋደልቲ ሃምሬት ጠቖሙ ይፍለጥ ነባራት ስድራ ስውእ ሃምሬት ጠቖሙ ይፍለጥ ናመኸተ ወፃ ብሓደ ወፅን ኩለን ከተማ መኾን ሃመይ ትጨንቃ ሃምድና ትፈልጡ ኣለኹም ኢኹም ኣብ ሓለፈ ዓመት 900 ኣክል ኣካባቢ ልዕሊ 900 ኣክል ዕፃው ድቆም እዮም ኾይዶም ቶም ነበሩ ኣመራርሓ ልዕሊ 100 ኣክል ስድራ ስውእና ናመኸተ ስድራ ስውእ
تتأنا قد نوري سلازة حنا تانا قبرنا قديتا ليس هاوزنا وزف ليس أخفلنا مجمريا ناس راسوي نهاروين يحطو نملس إنها نابلنا ينات العلنا زار ميقور درجة 180 مليون كاو خسنا تي تجارة لاي أو جراسة ينورو دي تجبر خسنا مننا دي تجبر قرش منا يننا ده أخم لا سايت بلان سرحنا لنا ده هاروين يتاسي سداسوي هاروين يسداسويس 430 شمنت إذا أكل هاروين 300 سوري 400 خلته إذا أكل سدراسو نانبر سرحنا هنا السجن وخلا يخوني يردنا دسبة هاروين درجة 400 أكل هنا دسبة سدراسو درجة 300 أكل هنا نانبر نامخته around 10 سنة أكل هنا دولة يا حسب لنا جنغلنا مالتيو قدنا قدرنا نلاميرا يا تها موسيو جن إتاكته ما ترلوه مخلطة أويا تلاميرا تدلي ما أخل عدقة كأوز أتوه فقارن يهوني تسأجم ديت فولتو هون يهونس مثلا أنت كم دول سلة هونه هم حتى من العالم تجاويو تسأجم ناقن مرد الله يدل حساب نني مثلا نجستي نقول كيو تابوتا ودا يسر حلا نور أجد أو هونو أعرفنا يا أوي أدنى ناس الدقل خينا ولا ياننا خالي أجد أو نعلنا مررها دسداسو دهاروينيا دانجلات حسبت هالينا نعلنا بنعلنا سرارها نجمجم جن مسداسوي هاروينياي دانجلات مررها جن إزوان برز كيف ولا يخلي ما نسوي له كابل سلز بحافشاو تتقماتهم حمد النهوينو سلامة أتقرأين حساب سلامة أتقرأين حسبنا تقماتهم لنا وصح لنا هفتنا له بذا أواجز نحت تقمنا هفتنا له حلفي ترفي يكون دخل خلنا عجن قاتري ليتي سلا تقرأين عند حسبنا دحش أسرح تقرأين عن تنفسه عالم توسعنا فترة عدلت هنا المهنات ده اللي سلا هنا خلنا نحسب كل اللي فريتاله سجماتنا أمائتي أشحتيو أبيدنا نورنا حق المزراب سرعة نورنا دو يا هبال نورنا دو أتشكو عقيد نور قلسي كي تسمع كي ترئ كي تجنة تشكو عقا هم سراقي حفرخا دين والخا ما أزيد وجه لي علامة إمنتي صنعتي حزك وصي كوجه دو كون زجزي أي وجهين نور حزب حنت شاق أنت قبلنا زخلو رسعنا إزوم تجمع زوم إنه هو ويلنا لعل علون دحرتنا قرنا يوم أي ترد إننا مالتي تدنورنا يهونا تحت جيز يوم محدار دبحال كف كابد ولو كارتشا سرعة دبحال ناي تجراي نور دبحال أو تجراي نور دبحال أو تجراي أين وريكو ده خادم السيل دي تعلم هكا ساخ دخيل نوح نور وقت علامات حز خيدهم منه وجلهم كاتدنا قر لهم تحز خيدهم منهم ديزاينو نوحي نور حبرها تتنسس تاريخي نور احنا دي كردنا كوني خلق لله مثلنا خلوه هوي لا ولو النور كوني لا خده جن تحقي تاي مخانو لا تردنا موص مالتي تحقي لا تردو مسمصيله نن يوعلو غراد فله مجمره ما خلو ترانا غري منم زرايولي منم طرطريولي كل مسلوه هو النوري دهار دا بارت من مسرات دا قلم مسرات مستمصه ويل داويد زمن قدي داويد ولت موصو مالتي سلازي صقماتنا ناي عمت ناي ورحي ناي قلك يخونو ناي نوح غزي افتل علد نورنا يوتي دحلفنا جنوسايد ورار صنتت كدمورو غزياو من بحدار سرعات البنينت بدمرحنا نبر من قدي كدمر بستفطر فلالاي شرح اوشتي ازيوم تدميروم مريت رن ولا جلجالوت رن ولا هاروينيا رن ولا سدراس وودن ولا وزته اتتصقم كقنطط اي خالي حيز سرع منغست مسرتنا سرعات يتكللنا تداغاغفنا حمي كنخد يغبئنا ايت علامه ابزيا لاين زي ابزيا مسمر زي اتنا نداغاغف نتحاغاغزن خوينا نشاغورن وصينا حزله تتصقم استفطرو ابيت فطرو حميت فطرو حمي نفتحو كيترادا انا ندخوينا نጫፋጨፍ خوينا عين فتحي عين زلق يون قطمنا انه حدقه
ናይ ህልውና ሓደጋ እዩ ናይ ምንዋሪ ናይ ደይ ምንዋሪ ሓደጋ ኣጋጥሙና እንሆ ተጋሩ ጽቦ ናምበር 1 ቁጽር ሓደ ምርብራብና ምንታይ ክኾንህዎ ሃመይ ክንሻገር ይግበአና ኣብዛነ ጥብዛ ሓደ እንድሕር ኮይና መሬት ንበላ ሃርበኛ ንወሎ ስድራስው ንወሎ ገለን ወሎ ንፎትሐና ኣብቲ መሰረታዊ ነገር እንድሕር ደይተራዳዳእና ድኾነት እንከን ሕቶ ግዛዕ ኣብኣተን እንድሕር ንጥልጠል ኮይና በጭራሽ ኣይንሻገሪ ኣጀንዳ ክሁና ኣጀንዳ ክፈጥሩልና ላዕሊ ታሕቲ ይውለው ኣፈላላይ ክፈጥሩልና ሕዝቡን ክብቱና ሓደ ከይንኾን ዓቕሚ ከይና ጥሪ ከይንውደብ ድግበርሎ ሽርሒ ተኣምር እዩ ስለዚ ካብ ዝኹርና ዓዚ ካብ ዝኣንግልዚ ክንለዓል ይግበአና ኣብዚ ድንኹም ኣብዚ ዳራሽ መፅኹም እንኹም ኣካላት ቀለልቲ ይኾንኹም ስድራ ስውእ ኢኹም ሃርበኛ ኢኹም ተጋደልቲ ኢኹም ዓበይቲ ዓዲ ኢኹም መራሕቲ ኢኹም ኩሉም ኢኹም ሰዋና ኢኹም ገምገምቲ ርእይቶ ወሃብቲ ጥራሕ ከይኾንኹም ሰዋና መራሕቲ ኢኹም ካብዚ እንድሕር ትልዕልና ብሓባር ንፈትሖና ፀገማትና ካብዚ እንድሕር ዘይትልዓልና ግን ፀገም ኣይንፈትሒ ቀልል ከይመስለኩም ዓንቶ ካልኣይት ነገራ ኦባሳንጆሲ መኹርን ኾይዱ ድወሎ ሃምዚ ና ኩርዳውያን ናይ ቢያፍራ መፍትሕ ሰላምሲ ነጉርን ኾይዱ እንሆቲ ይኮደ ሸው ኮይ አብልወንሁ ሃሙየ ክገብረኩም ተጋሩን እቶም አውድነውማ ክነግረኩም ዶ ድሕዛትዮም ቁርዳወይ ነቕልሃ ዳው ኹድናት ዕርቃት እሳቶም ድሕዛት ልቡጣት ይበሃል ማለት እዩ እቶም አውም ሳዕልድነው ፀገም የብለይዞም ፈልጠዮም ነኹቶም አድቃለስ ለው ንሰብ ዓላማ ሰብ መስመር ሰብ ቃልሲ ሶም ድዳኸም ልድብቶን ልዕድል ምስ ፈጠርኹ ናይዚኦም ዳሕና ሽግር የውል ይብሉ ዳሓሰብ ስዋይ ኮይ ኣብይ منها ما أخذتم الحوم اللي هي مسلكم يجاوتهم لقمار يسرحهم له إلا خالفهم له إلكتريك هم داتيو إذا مخانو كن رداء يجبئنا مالتي سلازي كابز قدايزي كن العالي يجبئنا حوات مالتي تدلع حطتهم محطوتاتي رؤيتاتي جن هبلنا داو سرعات آتنا داو داوتاتنا آتنا هامي كن فتح يجبئنا دبل بلان حزنا كن انكاسا قسينا ينادب لنا رام كابز دال علخم وبلعلي شحي مئتي أمرت سجم إنهن بايتها تحت مسوردنا مالتي معتي سلز مخانو تطرد وصبغ يدو الحسب إنهن مالتي زين بله وانا شجرنا إنه تايود والنجارات كدم دمار دقبان كن عتقن دقباننا بحوار كن قال سلن دقباننا نجارات نتوتاتك النحاس حده إذا نبذ النواج رحتات روهم منهم زبد نبهراو برست يدمسنا له حرستايو منسايو دكانشتين نجادايو سدراسو هاربينياو زي أخلا هم ها هو كده حزاك خلنا هو برست يدمسنا له تجارو أنت فوتنا أنت سألنا أين الدناجر مسرح سأل أخوينهم بصرح له تجار المسلم حز حواتنا نوعلنا كويهم تاريخ لصرح كويهم جنرالات كويهم قلت لهم وقت مال تاريخ صرحو لما عندك تاريخ وصو سلازي برستي متصنا له دز برزت سد ممكت جنباري دجاني خويننا كنك آلس دلوات دنادن هنا خلو يدم دمازي أكسع تحتي توردئ بخوداتو أيرد اللي محبر سمنا نجداينا كتمان وارنا قطر نوارنا ينادلنا حنت زيا خاليتي أبي تبيات بحال عدك جز أنت خوينك نبر نحر خوينه تجارون دبحالو سب تاريخ سب تمكرو إنك يتوفو أنا كنبر أي خلي أم قاور تجراي كنبر دخل ولي حسولتي إذا قدم مرجع عمرهم مرجع قدم مكيادو سات النور أجندة يقبرنا النار أي نجار دا ميديا يوصي جزعي بالسات تمرجع سعدو دي حز تمرجع رودوا حزر ولا وصي جوجام خيرو تاي تسهو خو إذا حشني حز كاتم زراتاتو أو خلت فلتم يوم فلتم يوم محرله هذا يوهانس رجور خال أولهم ناقو جام فانو بزي تشرشر خوول حاسود غورو أجندائي وبا سانجور ولني مخري سمعيون هو خوي بلوتي ما عاد سرح يسرح لحز دحرتا مرزا تاي سلد خونه كداخمنا كبتننا عقمنا كمنا مننا دحرق ورنا سلازي زبد دي بهراو برست بلنا هم مزمرا سننا نخسنا دعمنا أسنا مرحت نكون خالقات كنك آلس يجبئنا أمراج قبلنا يتجارون تبل نتبي كندم يجبئنا حاده أن إحنا ونتجارون
ክንነብር ኣብ መቃብር ጆኖሳይዳዊ ሓይሊ ብልጽግናና ተጋሩን ህልውናና ክንረጋግጽ ክንህሊ ትግራይ መቅበርትና ዓድና ክንገብራ ንኽእል ኣብ መቃብር ዝና እዚ ሓይሊ ዝየና ካሊ ዓላማና አንቶ ሓደ ብጻይ መጨረሻ እሲ ቃለስልና ድሕሪ ዝቃልስ እዚ ተጋሩን ታየና ድብል አልዕል ነውሩ በቃ ወሲ ትክክል እዩ መራሕትና ለሃለይ ብዶም ገገሊኦም ታይውልኦም እንኳዕ ዝኹነታት ዝልሃልና ከይተቀበርና ከይሞትና እንኳዕ ይተፈጠረ خير ዞም ሳዞም ከም ሕሳቦም ዓዲ ስለ ይውዕሉ ለሓስብዎ ነውሮም እዮም ኣብ ደሓሰብዎ ኣብ ጠንከርዎ ኣብ ደኸምናሉ ገውሮም ነው ፈጽሞም ነው ጽባሕውን ገውርዎ ስለ ደኾኑ እንኳዕ ሃልና ውለው እዮም መራሕትና ወኻሊ ናይ ጸላኢ ድጽየፍ ኣተሓሳስቦ ኣይፈጠርና ይንና ሕውሱስ ብለና ኣሎ ብዝምድና ዳልዒል ደቅና ኮይኦም ጀነራላትና ኮይኦም ኣሕዋትና ኮይኦም እወ ዋይ خالق مسكرنا مصك خال عادي احواتنا مخانهم تقالس مخانهم كخال عاد مسكرنا مص تهونه اندعي اويو كويو ግን ወስዱዎም አብይ መሳርሕ ገውሩዎም ድኸውዶም ሓድሮም አርባዕተ ነጢ ኩሎም ድዮም ሃሙ ሓስቦም ተዳናግሮም መስልዎም ሕማቅ ከይፈጠሩ ድኸድንው ድክምለሱ ንጻዓር ኩልና ናይ ኩልና ጻዓር ይኹን ናይ ኩሉ ጻዓር ይኹን ናይ ቤተሰብ በተለይ ናይ ቤተሰብ ታኻ ትገብር ለኻ ታይ ተዓይልኻው ታይ ኸደካስኻ ታይ ነካዳኡ መን ይኻስኻ ወድ መን ይኻስኻ ተመለስ ኣይ መንገድኻይ ሓጢያት ኣይኾነ እዚ ክንብል ንህና ملص لوكو أجندة قبرنا كسرح لنا يكوينا يلهم يدهم بحاولت مسمر ما شار مسمر ولا بمخن ولا ولا بدو عهاتنا ولا قصرنا نام صلهمي تتملسه يعني سلسة تمشي قال يكوت مول سنو هم زادو تمول سنوتي ليت صرح اللي هنا نايت ألا التحساس وادي صيف محبر سبقين رمز أي قبرنا ينهنا سلزي نايت ألا التحساس وادي صيف أكايدا أي فترنا إننا زد ما تخكلا يخوني خلنا كنقالوا صلوا كندوم دموا يقبلنا دبل نتوي زين نجار زونون تعاطنا أنت حزنا نشاجرينا نوصينا حدا جنيا خنا تاتلنا حدا جا قبل علينا ينسأل الله صلاتنا أنا نمتفع يبقى صلوا نتاينا هنقبر زلنا أبزي زلوا نا يتحسسوا أفلا لا ينتهليون كن ما يتقلوا أفلا لا ينتهليو حدا تخوي نادم ما بتكبر كنا تكبره عاد لا يسلز خونه إذ مدرخ زي تفتير زلهم كم مدرخون كم زولكم بو حدا حونا كم زولي وا بلز قلنا يمتصلو كل نجارو أوادي دي متصلو معالتي صبلو ما أز معالتن ساعتني جمرانا يوعلو قداي جن كمز أنت الله يدفع النارو وين سنطفئ إياه نيوسنا معلتي كان دي تزرار بالنازل الله ما أنت زين نحنا كم حزبي كنهلون دلي حاللنا إن خفتو كينات يلن كينات سلزدلنا إن خفتو كينات يلن نأنا كتفز متصلاقن أين بركخن زينا نبذل سلازي زيان تخوينا ناي كلها نوسانة ناي كلها نحساون زيان تخوينا أين تف تخوينه بتكبر زياك نقبر تخوينا سراويتنا بحيل سبنا التناخرين نبذلنا سراويتنا بحيل نتناخر كنول تلنا تايو تنتبتي وزمتوا تقدر انتهاليو تقالا انتهاليو نم مسرعيته أو جزا كن حبي قبلنا أو مسفور اللي من سيك قادر زخل انتهاليو يوفر كقادر الله كم تزولكم ليلان قول ليلان كل يولن ودها فتامي يخون ودخل كسلف الله تقرأينا كلها هنا يزبل نجر نراد علينا أدلوك في الطريق يولن كلنا نسلف فيها كاو جزات الله عز وجل زياد ما أبلع علينا هاللو تحتي كلنا كنت جبران كنت جبر كن كالسن كن خلال لنا اتعبي نجر زيو بتجبر حز أو لنا يلنان عنتو عصاي قال يسوي تسفايون دقيموي بتجبر يلنان قال أنت أبياتات منهم كم زي ملكتن سرحون يجمران سرح يجمران إزي تغكل يكونن
እዚህ ክንዕር ለና ኢና ንብል ዘለና ታዋና ተራዳዲና ላ ዘለና ነጥውን እዚኣ እያ ካው ከምቲ ዝበልኩሞ ኣብ ጣብያ ኣብ ወረዳ ካው ንዓቐበ ዞባ ክልል ሽግር ኣሎ ዶ ናይ ሰናይ ምሕዳር ሽግር ዋሽሕን ሚትን ኣለው ዘለዕልኩሞም ጉዳያት ኣለው ምስ መሬት ተኣሳሲሮም መዓት ሽግር ኣሎ ብፍላይ ብራያ ዓዘቦማ መዓት እዩ ኣብ ከተማታት ኣብ ኩለን ፀገም ኣሎ ግን እዙይ ተቃሊስና ንዕርዮ እዚኣ እንተ ዘይኮይና ዝበሃል ነገር ይመጽእ መጀመርያ ንሃሉ ኢና ንብል ዘለና ሕዚ ኩሉ ነገር ክንሰርሕ ኩለን ሕቶታት ክንምልስ እንተኾይና መጀመርያ ምህላውና ንረጋግጽ እዚኣ እያ ትበሃል ዘላ ግን ከምቲ ዓንቶ ክልቲኦም መሓደርቱን ዝበልዎ ሕዚ ዕድል ረኺብኩም ዝተዛረብኩም እዚኣ ፀገመላ እዚኣ ፍትሕዋ ኣመሓይሽዋ ትብሉ ኣለኹም ስንጥራሕ ኣይኮናን ካብኡ ንዓቐብ ብዙሕ ነገር ክህሊ እዩ ከምታ ዝተባሃለ ሓደ ሓውና እውን ዝበሎ ሕዚ ክንምልሶ ዘይኮነ ንሱስ መሳዋሻ ተታሒዙ እዙይ ጥራሕ ዘይኮነስ ካልኦት እውን በብጣብያ ንገብሮም መድረኻት እውን ብዙሓት ፀገማት ክለዓሉ እዮም እዚኦም ተታሒዞም እሪ ብቁፅር መፍትሒ ዘድልዮም መፍትሒ ክግበረሎም እዩ ንምንታይ ያልዕልኩም ዝብል ክሳይ የብልናን ንመኸተና እውን ሓደ ዕንቅፋት ኮይኑ ዘሎ ከምዚኦም ዝበሉ ጉዳያ ስለ ዝኾኑ ኣብቲ መኸተ እውን ልብና መሊእና ኩሉ ሓሳባትና እውን ናብኡ ትኹረት ክንገብር እንተኾይና ከምዚኦም ዝበሉ ጉዳያት ክንውግን ስለ ዘለና ተታሒዞም ኣለዉ ኣጋጣሚ ዘይቀረቡ ጽባሕ ኣብ ናይ ጣብያ መድረኻት ዝለዓሉ እውን ሓዊስካ በብደረጃና ክንፈትሖም ኣለና እዞም ሓትና እዚኦም ሕዚ እውን እንታይ ኢና ንብል ዘለና ዓድኹም እተው እዩ ኪዱ ኢሉ ዘባረሮም ሰብ እኮ የለን እኮ ከካብ ጣብያኹም ኪዱ ኢሉ ዘባረሮም ዝኸደ ምልሻ ዘባረሮ ሰብ ኣሎ ካብ ወረዳ ዝኸዱ ዝተባረረ ዘባረርናዮ ወረዳ ኣሎ ልዕሊኡ ዝነበሩ ካብ ዞባ ካብ ክልል ዝኸዱ ችዱ ተባሂሎም ተባሪሮም እዮም ባዕሎም እንዲኦም ከይዶም ኣብ ቦታኹም ስርሑ ተባሂሎም ደብዳቤ እኮ ተዋሂቦም ኮይ ስለዚ ሕዚ እውን ኣይረፈደን እንዲያም ብጣዕሚ ኩላህና ልብ ክንብሎ ዘለና ነገር እንታይ እዩ ጽባሕ እታ ኩነታት ምስ ተፈጠረት ተጉም ምስ ተጀመረት ቅድሚ ናይ ብልጽግና ወታደር ከሰልፎም እዩ ነንባዕልና ክቃትሉና እዮም ሕዝስ ብዝተፈላለየ መንገዲ ሬሳ እንዲ ዝመጽእ ዘሎ ስለዚ ኣብዚ ዘለኻ ሓው ትበሃል ኣብዚ ዘለኹም ወለዲ ከይዶም ዘለዉ መኺርና ዓድኹም እተው ንበሎም ክንደይ ግዜና እሞ ክንዛረብ መንግስቲ እኮ ኣብ ዝረኸቦ መድረኽ ካብ ላዕሊ ጀሚሩ እኮ ይዛረብ ኣለኩ ናይ ሓሳብ ኣፈላላይ ሕዘይ ተጀመረን ክህሊ እዩ ንቀራረብ ክንረዳዳ ኢና እንተዘየለ መሳርሒ ፀላእ ምዃኑ ግን ፀላእ ምዃኑ እዩ ንባዕሉ መንግስቲ ይብል ኣሎ ውድብ ይፅውዕ ኣሎ ኣብዚ ዘለኹም ኣካላት ኣዝማድኩም ተሃልዮም እውን ቤተሰብኩም ተሃልዮም እውን እተው ዓድኹም በልዎ ደመ ከልቢ ክኸውን የብሉን ደመ ከልቢ ንእገለፅ እንታይ ሓንቲ ሓፍትና ልዒላተኩ ኣብ ናይ ሕወሓት ፕሮግራም ኣብ ናይ ሕወሓት ዕላማ ሓንቲት ነገር ዝነቕፍዋ ነገር የለን እዚኣስ ከምዚኣ ግበርዋ ዝብልዋ ነገር ኮ የለንኩ እንታይ ዳ ንእገለፅ ፀሊእና እንታይ ሞ እኒኡ እዚ ዳ ፅባሕ ናይ እንተ ፀሊእኻ እንታይ ሞ እዩ ትዕርየኒ ዘፅልእ ዝገበርክዎ ነገር እንተሃልዩ ትእርመኒ ዘየድሊ ተኾይነ እውን ፀግዒታ ትሕዘኒ ናይ ፀሊኡ ናብ ፀላእ ይኽየድ ከምኡ ይግበር ካብዚኣ ዝሓለፈት ሓንቲ ዘልዕልዋ ነገር የለን ኣብ ዕላማ ኣብ ፕሮግራም ዘልዕልዎ ነገር የለን ንዓመታት ገሊኦም ን20-30 ዓመት ናይ ዝውድብ እዚ ኣባላት ኮይኖም እዮም ነይሮም ዝቃለሱ ነይሮም ገለገሊኦም ዝዛረብዎ ዘለዎ ሕዚ 30 ዓመት 20 ዓመት ከም ዘይነበሩ ዝዛረብዎ ነገር ኒ እዚ ትኽክል ኣይኮነን ዝኾነ ኮይኑ እንታይ እዩ ተመለሱ ዓድኹም ንበሎም ተመለሱ ዓድኹም ኣብ ፀላኢ ኣይትሰለፉ ጽባሕ እንታይ ከም ትኾኑ እውን ኣይትፍለጥን
ኣይትፍለጥ ምፍርራሕ ኣይኮነን ወገናትና ስለ ዝኾኑ ኣብዚ ኣሽግር ተገጢማውን ምሳና ክኾኑ ከም ሃገሮም ክኾኑ ስለንደል እዩ ኣፍቲ ዝኸፈአት ሽግር ተገጢማቶም ጽባሕ ካብ ምጥዓስ ከምዚልና ጻዕር ጌርና ዓዶም ክነእትዎም ንመኩር እንተዘየለ ኩልኩም ሓደ ኢኹም ዝበሃል ነገር ጌጋ ይሱ ትማለ ታሪክ ሰሪሖም እዮም ድሙቕ ዓወት ተመዝጊቦም እዮም ማንም ዝምንጥሎም የለን ጀነራል ይሃሉ ፖለቲካዊ መርሓ ይሃሉ ትማለ ዝገበርዋ ጽቡቕቲ ነገር ኩላ ኣብ ታሪኾም ኣላ ሕዝ በላሸዮማ ኣፍታ ዘበላሸዋ ድማ ግደፉ እዚ ክንብል ተለና ኩሎም ክምለሱ ማለት ኣይኮነን ገሊኦም ብገንዘብ ዝተሓዙ ኣለዉ ገሊኦም ወንጀል ዝፈጸሙ ኣለዉ እሶም ይትረፉ ዘይክመፁ ይኽእሉ እዮም እቲ ዝበዝሕ ተደናግር ዝኸደ ግን ጻዕሪ ንግበረሉ ንብል ኣለና ካብኡ ምድላው ወዲኹም ዲኹም ዝበሃል ነገር ምድላው እንታይ ድዩ ብሓይሊ ሰብ ሰራዊት ከም ጥንኻር ኮ እዩ ንላዕሊ ዝሕተት ኣብ ዘለና ኣካላት ኮይና ክንምልሶ ዘለና بحيل سب سراوتنا خنا تناخر تخوينا بلوجيستكس خنا تناخر تخوينا كابيات جمر كابانا أو زلنا كاب طبيعات جمر سلازي تمدلاو مودات يقولون لو متدالين لنا صراحة ون كندالو هنا كمنا لنا نقصلنا بوانا نتجن تاني بلا زلنا حدنا كن جبراز قبا نجر ولاد ديها من سيدها كنمكت لنا كنمكت دما أب سلفنا خنا أطول لنا كجادل زخل يجادل أديتاتون بتمساسالي زز متصل صلاي نخل لنا زم حريكونن أنت تجاريلنا أنت تسلفنا أنت مكيتنا جن كاب عامنا نعقب أيكونن سكاب حس أنا حنا يون تنكرنا ريمبر حليو كم زي هنا مفلات أدلاين كاوت الحرب الصقلنا انت اينا خنكون زول نجر مالت نحنا زعد زي انا هنا من وريتنا زي تقرايا ابزي اخ نبر لنا اسكاب حزي زمص اخوينات نوانا يزمص زلو ولا بتاريخ قدم نقالولا شمونت غزي تواغيوم قداماي ويانا خمزيلو ملنا تاريخ نبلو 17 عامت قالن ولو حزناي 2013 زنبرن نولو كله مصيوم نمبر ايكدنا يوم مصيوم نمبر ايكدنا يوم እንደገና ካልቅያር ዓድድማ ይብልናል ዛን ንብረላ ዛ ትግራይ ትባሃል ዓድያ ስለዚህ ብልጽግና ሲዕርና እንታይ ኢና ክንከውን መሰር ሰውሳለና ክንረጋግጸልና ኢና ንብል ዘለና ህዝብና ዝደልዮ ናይ ባዕሉ መሰል ባዕሉ ዘኽብረሉ ዕድል ንፍጠር ኣብዚ ሓደ ኮፊሉ ናይ ዝበዝሕ ትግራዋይ ርእይቶ እንታይ ከም ዝኾነ ቅድም አንቶ ንተስፋይ ዝገለጽዎ እዩ ناين تحاتتكمني حد انت تحتتو بقى حجر تجراي مسرتي ناي حد تجراي جن كوم الكاب فنو اي خونن نحنا حزب تجراي بملؤ عدلو بعلو زوسنلو ريفرندم قمطل الله ينانبل بتو ريفرندم سو نصا تجراي ديبلن حزب تجراي نصا تجراينا مسرت اي حبيرنا مز هاجر زي مقصالي زواصنا ديبلن እሱ ናይ ሽዑ ውሳኔ ይኸውን ማለት እዩ ንሕና ንቃለስ ግን መሰር ርእሰ ውሳነና ንምኽባር ንብለለና እኮ ብግልጽ ነቕምጠለና እኮ ዝጸላ እዚ ንምክቶ ህላውና ነረጋግጽ ካብኡ መሰር ርእሰ ውሳነና ነረጋግጽ እኮ እዩ ዝብል ዕላማና ስለዚ እዚ ምዃኑ ተረዲእና ነዚ ምድላው ንኸፍሎ መስዋዕት ነዚ ምዃኑ ምርዳእ ኣድላይ እዩ ምናልባት ተላዓሉ ኩሎም ሕቶታት بمساي زلوا مدرخ زلوا بصوتون سلستملسه أنا أوزين تودا أخوي حيش سلازد دامزكم نغني الله تحستات ميدياويين سلت كتاتلو نمسجن ببقوان وزفنو مدبات وين مكتتال سابسكرايب لايك شير بمقبار بيتسابقنم قلو هاناس اتبلو ورئيتهم كنقبلنام
ሚዲያ ወይን